السلام عليكم. دائما باقيين في الدرس ديال الجداء السلمي. كنا لحقنا في فيديو سابق. في هذا الفيديو غنتكلموا على الجزء الثالث اللي هو ليتود اناليتيك دو سيركل. اذا غنتكلموا على الدراسه التحليليه لدائره، وهذا الجزء هو الاخير ان شاء الله اللي غنختموا به الدرس ان شاء الله. اذا غنشوفوا النقاط الاساسيه. دونك المحور هو ليتود اناليتيك دو سيركل، دراسه تحليليه للدائره. النقطه الاولى اللي غنتكلموا عليها هي المعادله الديكارتيه ديال دائره معرفه بالمركز وشعاع. Donc équation cartésienne d'un cercle définie par un centre qui a un point qui est le centre, c'est-à-dire on connaît les coordonnées de oméga, et de rayon bien défini. Ce qu'on appelle cercle défini par le centre et le rayon. إذا هنا عندنا دائرة معرفة بمركزها وشعاعها. إذا هذا هو le cercle C de centre oméga et de rayon grand R. Donc on va écrire اللي مهم هنا غنشوفوا une équation cartésienne, une équation معادلة ديكارتية للدائرة C, une équation cartésienne du cercle C, du cercle C de centre oméga et de rayon R et إذا المعادلة ديكارتية لأي دائرة اللي عندها المركز أوميغا داك إحداثيات أ بي وعندها الشعاع R هي يعني إكس ناقص أفصول أوميغا اللي هو أ الكل أس 2 زائد إيكغيك ناقص أرتب أوميغا الكل أس 2 تساوي الشعاع أس 2. دونك المعادلة تسمى معادلة ديكارتية للدائرة التي مركزها أوميغا دو كوردوني أ بي داكتيسيس أ بي والشعاع ديالها هو R. إذا هذه كتسمى معادلة ديكارتية. نحاولوا نشوفوا البرهان ديالها بروف لا ديمونستراسيون اللي جات هذه المعادلة اللي كتسمى المعادلة الديكارتية. نديرو بروف مع ديمونستراسيون. نحاولوا نديروا واحد البرهان نبينوا به هذه المعادله كيفاش وصلنا لها. اذا لاحظتوا معايا on va dire pour démontrer cette formule on va dire soit m de coordonnées x y un point du plan, un point du plan. اذا البرهان على المعادله الديكارتيه للدائره غنقولوا لتكون m داكتيه x y نقطة من المستوى إلى سطر. ما هو الشرط لكي تكون M موجودة على الدائرة. الدائرة C بالطبع اللي المركز ديالها أوميغا والشعاع ديالها R. إذا M تنتمي للدائرة C تكافئ. إذا شنو هو الشرط باش تكون M؟ لاحظوا معايا هنايا ناخذ M دو كوردوني X Y. ناخذ M ديال تحديد X Y. في الأول كناخذ نقطة من المستوى. كنقولوا M تنتمي إلى الدائرة. هذا يعني ماذا؟ أو يكافئ ماذا؟ M ما هو الشرط لكي تكون M موجودة على الدائرة؟ إذا الشرط هو أن المسافة أوميغا M لا تتغير، تساوي على الثابت اللي هو الشعاع. إذا نقول أن M تنتمي إلى الدائرة تكافئ مهما تكون M على الدائرة. لاحظوا معايا بأن المسافة أوميغا M دائما لا تتغير هي الشعاع. يعني المسافة أوميغا N est égale à le rayon qui est égal à une constante يساوي عدد الثابت اللي هو R. هنا غنشوفوا العلاقة أو المسافة بين نقطتين. إذا كنا درنا فيديو سابق تكلمنا على المسافة بين نقطتين بصفة عامة. المسافة بين أوميغا M هي جذر مربع ماذا؟ أفصول M اللي هو X moins أفصول أوميغا اللي هو petit a. Donc X moins petit a الكل أس 2 زائد ثم أرتب M اللي هو Y ناقص أرتب أوميغا اللي هو petit b الكل أس 2. هذه طريقة لحساب مسافة أوميغا N هي جذر مربع إكس ناقص أ أس 2 زائد إيكغيك ناقص ب أس 2 تساوي R.
وفي الأخير غنرفعو كل شيء، غنرفعو الطرفين جوج كلا طرفين كنرفعوهم أس 2. إذا رفعنا هذا أس 2 غنمشي تقدر تولي عندنا إكس ناقص أ الكل أس 2 زائد إيكغيك ناقص بي الكل أس 2 تساوي ر أس 2. وبهذا نكون قد برهنا على العلاقة ديالنا، يعني على المعادلة الديكارتية للدائرة. إذا نقطة أخرى نمر إلى النقطة الثانية. قبل ما ندوزو للنقطة الثانية نعطي واحد التطبيق مباشر. إذا هنا غنشوفو تطبيق مباشر، غنشوفو أبليكاسيون. غناخد مثلا لتكون دائرة سي soit C de centre oméga et de rayon 1, tel que oméga, je prends oméga de coordonnées moins 1, 3. ناخذ مثلا واحد المركز، واحد النقطة، المركز الدائرة عندنا الإحداثية ناقص 1 3 هذا مثال. Et on prend R est égal à la racine de 5. ناخذ الشعاع اللي هو جذر 5. السؤال يقول déterminer l'équation, déterminer une équation cartésienne du cercle C, C de centre oméga et rayon R. إذا ناخذ واحد الدائرة اللي المركز ديالها أوميغا والشعاع ديالها R، وطلبوا منا المعادلة الديكارتية بطريقة سهلة. غنمشي مباشرة. المعادلة ديال الدائرة سي هي كالتالي. دونك إكس نكتبو إكس ناقص أفصل أوميغا وناقص 1، يعني ناقص واحد هي زائد 1 الكل أس 2، ثم كنكتبو زائد إيكغيك ناقص قلتو المركز اللي هو 3 الكل أس 2 تساوي الشعاع الكل، عندنا الشعاع هنا واجد 5 الكل أس 2. المعادلة تصبح إذا ممكن نخليها على هذه الصيغة هذه، أو نديرو الصيغة ديال نشاط مشروعها باش نشرنا هنايا تولي عندنا تكافئ، تولي عندنا إكس كاري بلس 2 إكس. إذا كيف كتلاحظوا هنا عندنا متطابقة هامة على شكل أ زائد ب الكل أس 2 هي أ مربع أ أس 2 زائد 2 أ ب زائد ب أس 2. ثم هنا أيضا متطابقة على شكل أ ناقص ب الكل أس 2 هي أ مربع، يعني إيكغيك كاري ناقص 2 في أ في ب ناقص 6 إيكغيك زائد 9 هذا 5 أس 2 هي 5. إذا المعادلة تصبح إكس كاري كنرتبوها زائد إيكغيك أس 2، دونك ندير المربعات كنتبع لي زيكس زائد 2 إكس ناقص 6 إيكغيك، ثم عندنا هنا 1 زائد 9 10 ناقص 5 اللي عندنا زائد 5 يساوي 7. دونك 1 زائد 9 هي 10 هاد 5 جبناها طرف ناقص 5 تولي عندنا 10 ناقص 5 هي 5. إذا حصلنا هنا على المعادلة الديكارتية للدائرة في هذه الحالة، دونك المعادلة إكس أس 2 زائد إيكغيك أس 2 زائد 2 إكس ناقص 6 إيكغيك زائد 5 تساوي 0 تسمى معادلة ديكارتية للدائرة سي التي مركزها أوميغا وشعاعها R. في هذه الحالة اللي أوميغا كتساوي ناقص إحداثيات ديال أوميغا هي ناقص 1 3 والشعاع هو جذر 5. إذا هذه هي المعادلة الديكارتية. إذا نهيت هذه النقطة الأولى، نمر إلى النقطة الثانية.